سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو؟ كي دايرين مع الوقت، مع هاد الاجواء؟ عواشر مبروكه، كنتمنى تكونوا دائما في احسن الاحوال. البنات، هاد الفيديو الله القسم الا تصوروا غادي نديرو دابا وغادي نحطو النيت دابا، غير على البنات اللي مخلين message comme quoi باغي يعرفوا زعما العروض والهدايا اللي دايرين هذا الشهر. ما انا ما كنتش عواله نحطو، ما كنلقاش اقبال، ما هكا تفاعل ولا زعما تجاوب، فقلت زعما نخلي لراسي نرتاح، c'est mieux نرتاح زعما على انني كل مرة نبقى هكا. فيديو كياخد وقت، وراكم عارفين واحد كيكون شحال من حاجة كيحيدها ويدير الفيديو باش يشاركهم مع الناس. فلهذا الغرض بغيت البنات هكا يعرفوا. انا la carte جاتني صراحة هادي تقريبا شي 4 ايام ولا 5 ايام، وكل مرة كنت كنقول غنحط، في التالي صافي عكزت. منين شفت غير دابا نيت لقيت message شي وحده بغات مسكينه تعرف المعلومات ديال هذا الشهر، قلت والله ندير الفيديو. المهم نتمنى تكونوا لاباس. بالنسبة لهذا الشهر هذا، فكتشوفوا هنايا كاين ناقص 40% في produits de beauté، كاين جوج بثمن واحد produits de beauté كذلك، وكاين ناقص 50% في produits soin visage. طبعا هاد العروض صالحه ل 30 حتى ل 30 هذا يونيو، الشهر اللي رحنا دابا فيه. بالنسبة للهديه، كاينه الهدية الاولى هي عبارة على واحد هاني غادي نشاركها معكم، حيت هنا normalement دايرين cadeau surprise، ولكن انا مشيت و خديت شي حوايج استفدت من الايميل. كما قلت لكم، راه البنات اللي ما كيجيهمش la carte وكانوا déjà عطاوهم الايميل، ممكن انهم يستافدوا من حتى هاد العرض ديال 60 درهم، حيت من قبل ما كانش هاد القضيه. كانت الا ما ديتيش la carte هادي اللي كتجي كل شهر، فما كيعطيوكش الهدية 60 درهم، كيعطيو غير الهدية ديال 250 درهم. انا كانت صراحة مازال ما وصلتني la carte، وكان ضروري خاصني شي حاجة نمشي ناخدها، فاستفدت من العرض ديال من هاد العروض زعما بالايميل اللي كيوصلني، ال message اللي كيوصلني. زعما على هاد الحساب ممكن تستافدوا جوج المرات من هاد الهدية هادي، مرة بالايميل ومرة ب la carte. بالنسبة للناس اللي كيجيوهم la carte، ما كتجيكمش la carte، ممكن تاخذوا الهدية انطلاقا من الايميل. المهم انا غادي نشارك معكم شنو هي هاد الهدية هادي. كما قلت لكم ابتداء من 60 درهم، اولا كتختاري تاخدي 1000 نقطه. هذه بالنسبة للهديه الاولى. بالنسبة للهديه الثانية هي عبارة على واحد ال sac، هاني غادي نشاركو معكم. هو هذا، راه صغيور، واخا هنايا كيبان كبيبر زعما راه صغيور. نزيدو نكملو بالنسبة للعروض، فهنايا ورونا زعما مثال ديال 40%. كاين هاد الزيت Tradition nourrissante كان ب169، وبداك ناقص 40% كيولي ب105. وكاين brume parfumée كان ب179 وكيولي ب109. وخلاص ناقص 50% هذيك في بعض المنتوجات، ماشي كلشي. كاين كذلك هنا عروض على حساب les produits ديال الشعر، shampoing، après-shampoing و سيروم. زعما راه دايرين هنا prix spécial بهذا الشهر هذا. كاين شامبوان 59، كان كيدير ب79 درهم. كاين l'après-shampoing كان كيدير ب79 كذلك وكيبقى ب59. وسيروم كان ب139 ولا ب99. بالنسبة لهاد les produits البنات، انا ما مجرباهمش، مجربه ماشي ما مجرباش كاع les shampoings ديالهم، مجربه بعض المنتوجات في الشعر وما وافقونيش، ما عجبونيش. بحال هادو بالضبط، هادو الصراحة ما مجرباهمش، يعني ما نقدرش نفيدكم، ما نقدر نعطيكم حتى شي معلومه. هادشي اللي كاين، زعما ما كاينش صراحة عروض كثيره. غادي نوريكم، نشارك معكم شي حوايج خديتهم. خلاص هنايا la crème hydratante، gel crème hydratante اللي دائما كنشكرها ودائما كنشاركها معكم. كذلك كاين. هذا البنات راه دايرين جوج بثمن واحد، هذا راه كاين عرض، الاخر راني déjà جبتو زعما مستعملاه وداكشي ما جبتوش. Gommage، هذا gommage ديال الرجل، وخديت انا معاه le gel anti-fatigue، اللون ديالو في الموف. بحال دابا بغيتي تاخدي جوج نفس النوع، يعني بجوج بهم gommage، كاينه هاد الامكانيه. بغيتو ديروا بحالي تاخد ال gommage وال produit الثاني هو le gel، ممكن، حيت بجوج بهم فيهم هاد العرض ديال جوج بثمن واحد، والثمن ديالهم 89 درهم بالنسبة لهاد الشهر هذا. وفهاد les promotions زعما اللي دايرين، في حالة الا بغيتو تاخذوهم، ال gommage زوين، وحتى هذا anti-fatigue le gel الاخر زوين كذلك، كيحيد العيا vraiment. une fois كدهنيه لرجلك كتحسي بحال la fatigue كتخرج، وحق الله زعما واحد الاحساس سبحان الله، ما عرفتش واش حيت le fait ديال l'effet plutôt ديال الخزامه على الرجل ولا ما عرفتش. المهم كتحسي بواحد الراحه، وخصوصا الا درتي ال gommage وعاد درتي داك le gel، يعني بحال اللي كديري un soin لرجليك. خديت كذلك البنات هاد le gel douche، bain douche ديال الارغان والورد، سبق لي يمكن شاركته معاكم، كيعجبني هاد الاخر، هاد النسمه ديال الورد وديال الارغان. وكاينين خلاص وحدين اخرين في حاله الا بغيتو تاخذوهم، حتى هما راهم حتى هما promotion ديال جوج بثمن والثالث gratuitement. هادو ما فيهمش الثمن ناقص، كتاخدي جوج كيعطيوك الثالث gratuitement. بالنسبة للهديه اللي normalement ها نتوما كتشوفوا دايرين الثمن ديالها 309، الثمن الاصلي ديالها هاد الهدية 309، وراها دابا اصلا promotion وقيله 189. في حاله الا ما كنتيش باغا تاخدي، ما كتجيك كارت، ما عندك ايميل، يعني ما عندك حتى شي حاجة من هادو، وبغيتي داك ال produit اصلا تشريه، دايرين فيه عرض ديال 189 وهو كيدير 309. وبالنسبة اللي عنده la carte خلاص ولا اللي جاه الميلي اللي جاه الايميل كما انا، فهذا ال produit هو هذا البنات crème anti-rides، شكروه لي بزاف. طبعا حدا العينين، داك البلاصة اللي حدا العينين كيدار له، فيه 30 نوع ديال الزيوت ال précieuses، زعما زيوت زوينة précieuses، ما عرفتش le mot كيفاش نترجمو لكم بالضبط، ولكن زعما الزيوت ماشي العاديه، الزيوت اللي زوينة 30 تقريبا. وفعلا فاش انني قريت هنايا من اللور راه لقيت بزاف ديال الانواع ديال الزيوت، ما عرفتش واش كتبان لكم الكاميرا كيبانش مزيان، ولكن راه فعلا كاين بزاف ديال الانواع ديال الزيوت. وكاين كذلك l'huile au 100 000 roses، 1000 ورده، ها هو le rose، la rose plutôt. ايوا هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد العروض زعما والهدايا ديال هاد الشهر. كنتمنى البنات تشجعوني، كنتمنى تشوفوا هاد الفيديو كامل، واللي كتشوفوا اول مرة تخلي like، اللي ما مشاركاش تشارك، وخليت لكم الراحة كالعاده. نتمنى نتحمس اكثر من هاد الشهر هذا. خليت لكم الراحة والى اللقاء باذن الله.